ارى البابا جواد طلع. كنقدم لكم بابلو، التصويره ديالو في الطابلو، بوغطاط زيكزاكي تموت، marque déposée في الشامبيونز، يا ويلك وطيح معاه. الوحيد اللي عنده ال badge ديال البارسا. 17 عام statut ديالو lockdown في البايرن والمانشافت. تبدلات ال direction، تبدلوا les formations، تبدلوا même les coachs، ديما كتلقاه مكونفوكي في ال sélection. بوا ديالو في الشخصية اللي عنده، راه ماشي غير هو، المدرسة الالمانية كلها فحال هكا: كروس، شفاينستايغر، اوزيل، ماركو كلوز، الى اخره. توماس produit من ال système ديال بايرن. في ال poids lourd عنده جوج كاس عالم، جوج تشامبيونز و12 بطوله. ال vignette ديال التقدير ما حطهاش الاعلام في l'exposé ديالو، ولكن حنا غنعطيو شهادة الوفاء والمتعة الكروية المنقطعه النظير pendant 17 عام ديال ال service. profil ديال مولر كاين بيلا تشاو كيزا، اللاعب اللي كنحلم نشوفو ضارب الحطه ديال مدريد.